سلام الله على دار يحد دارنا المعمور. يحد من قريب وبيننا فرقين فارقنا. ولا يا حرب يا اللي تذكرون البرق المنشور، ترى البرق هذاك اليوم ما يحتاج برقنا. هلا يا مرحبا ترحيب تاريخها مشهور، وحنا ما نفرق في الحدود اللي توافقنا. ترانا ودانا نمشي وطرقتنا ثلاث شهور، وانا خايف تبى تفزع وتمسك قبل تلحقنا. تحدث يا المطوع بالحديث وتنكر المنكور، لكن لو نقول انك حريبي ما تصدقنا. دفعنا بالبحر بابور ما مثله ولا بابور، ولكنه غرق والله حمانا قبل يغرقنا. دفعنا بالبحر بابور ما مثله ولا بابور. تبى تزعل على صياف ما تزعل على مستور، وهذا لاجل اخذنا الكاس يوم ما تسابقنا. سرحنا مع عباد الله وضونا بنات الحور، لكن الحمد لله ما معك كبريت تحرقنا. اي خلوها. أخذت الكاس يا صياف قبل أن الرصاص يثور، ولكنك رميته بعد ما ثارت بنادقنا. دخيلك لا تكبرها تراها تبلش الحنجورة، لو انك ضقت يا صياف ما تقدر تضيقنا. لك الله ما ندور للقضاء وحقنا مقرور، وهذا حد رفقتنا العتيبي لا يرافقنا. أنا شفتك ورا الجمرات تطرد لك ثلاث طيور، وناديت المحلق قلت لي من عصر حلقنا.
تبرى وانت يا الحربي عليك من الامور امور ثلاث ليالي تعطينا وعشر ليالي تسرقنا تقول ان الصيام يجوز في عشرين من عاشورة وذر من تهب صايم غير مقصودك توهقنا قطعنا لك سنة مش عيلة وتدور سنة ما الثورة أثر بعض البشر جاهل ولا يعرف حقايقنا أثر بعض البشر جاهل ولا يعرف حقايقنا تجيك الحياة اللي كل يوم يجي لها دنقورة مصيبة ما تخوفها العيون اللي تبحلقها مصيبة ما تخوفها خلوها لا من جنبها منها فيها مصيبة ما تخوف العيون اللي تبحلقها تبلقها حاول تبلقها لا ما تبحلقنا لا ما تجي خلاص وحنا يا العتيبي فالضعيفة ما تعلقنا تنادي بالشحم يا ابو شحم لك ان مالك سورة ما غير تقول انا صياف لان انك تزهقنا بدون مجامله عدل جبارة عظمك المكسورة الربع جاي قربوا جاي لن تحوني لا وإن السالفة سلم وروح ما تصدقنا تراكم من عيال بطون ما انتم من عيال ظهور ولا حنا على كيفك في نصف الليل تزرقنا تهبيت اكثر عليك الشاحنات ام العيون العور ولا ندري تعرف تسوقها ولا تلبقها تلبقها الله يبارك فيها والله ما جنب عنها لا طاح فيها عليكم الهول شيل ولا ولا خلوها
وحنا حرب نشبه للذياب لا تلا بقنا عيال بطونة ولا ظهور حنا قد وتطابور حدا الامرين تسمع علمنا ولا تخانقنا